السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم خير ان شاء الله. مبروك عيدكم، تعيدوا وتعاودوا بالصحيحه والهنا وزياده الرزق يا ربي. امين ليكم لحبابكم لعائلاتكم لكاع الناس اللي كتبغيوهم. مبروك عيدكم مره اخرى، عواشر مبروكه، ونتمنى يا ربي غادي دوزوا عيد زوين مع عائلاتكم والناس اللي قرب ليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم نهاري ديال العيد. غادي تشوفوا معايا يعني الفطور، الخبز اللي درتو، الخبيز اللي درتو، الكبده. ان شاء الله غادي نشارك معكم مورا ما نفطر. انا غادي المهم هادشي هذا راني صوبت الفطور قبل عاد باش جيت جلست باش نفطر عاد ونوض نقاد الطبق الرئيسي ديال هذا النهار. اخوات اللي سولوني على الطفا يعني واش الاطباق نقدروا يعني واش كاين شي اطباق على حساب ديال الريجيم على حساب العيد. بالنسبه للعيد انا نقدر ننصحك غير تدخلي الخضره عوض ما ديري داك بزاف المروزيه ولا داك اللحم بالبرقوق، وهذا حاول ما امكن تنقصوا منهم. دخلوا الخضره او لا تدخلي شلاضه، يعني حتى الا تشهيتي المروزيه تقدري تاكليها ولا شي حاجه اخرى اللحم بالبرقوق، ولا غير دخلوا شلاضه، دخلوا خضر هكا باش على الاقل نقصوا شويه نتاع لي ديغا. كما كنقول ديما تحرميش راسك بطبيعه الحال، كولي واحد الطبق اللي يكون يعني مدسم ولا بحال هكا، ولكن الوجبات الاخرين بزوج نقصي، اما خدي لي فخوي ولا خدي كما قلت لكم خضيره ولا خدي يعني بحال هكا شلايض على الاقل. على الاقل واخا انه العيد ما غاديش نحرموا راسنا، ولكن نديروا اتونسيون في نفس الوقت. المهم نشطور عليكم في المقدمه، غادي نوري لكم الوصفات بجوج اللي درتهم يعني قبل ما ندير هذه المقدمه هذه، ومن بعد ان شاء الله غادي نشارك معكم الوجبه الرئيسيه اللي غادي نديرها. ونتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم يعجبكم. ما نساونيش بلايكات وتعاليق زوينه، وقولوا لي في التعاليق نتوما كيفاش دوزتوا العيد، فين دوزتوا العيد. فوالا هادشي اللي كاين. لا ما نش نطول عليكم، غادي نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير ديال الخبز والكبده. وان شاء الله يا ربي تعجبكم وتجربوهم على شي. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا. غادي نبدا بالخبز. انا غادي ندير المطلوع بالكمون وبالزرارع. هنا عندي جوج ديال الزلايف دقيق القمح الكامل تي 150، وزدت عليه شويه ديال حبوب الشيا، شويه ديال المهم دوك البذور الزريعه، شويه ديال زريعه الكتان، وزدت عليها زلافه ديال دقيق القمح اللي تي 65 يعني دقيق القمح العادي. المهم زوج زلايف القمح الكامل وزلافه دقيق العادي مع الزرار من طبيعه الحال نتوما اللي بغيتو. هنا عندي الخميره البلديه المجففه، غادي ندير انايا معلقه كبيره عامره. الخميره البلديه المجففه هي هذه، انا كناخذها محلات بيو، كتكون على هذا الشكل هذا. كاين ساشيات اخرين بطبيعه الحال ولكن الاغلبيه كتلقاو بحال هكا، والطريقه راها كاينه في يعني في الظهر ديال العلبه بطبيعه الحال. هنا كما قلت لكم لحقاش هذه راه كل 500 غرام كديروا لها 22 غرام ديال الخميره البلديه، 500 غرام ديال الدقيق 22 غرام ديال الخميره البلديه بحال الخميره العاديه. غادي نزيد واحد شويش ديال الكمون، يعني نص معلقه صغيره، الا كان عندكم الكمون حبوب تقدروا تزيدوه. غادي نزيد الملحه، وغادي نزيد تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال زيت الزيتون. هذه اختياريه، بغيتو ديروها بغيتو ما ديروهاش. حتى بالنسبه للكمون تقدروا ديروا الزعتر، تقدروا ديروا، المهم ديروا شي حاجه في الخبز ديال العيد اللي يحاول يهضم لكم هذوك الدهون اللي غادي نستقبلوهم من بعد. هنا البطبوط كيبغي يكون شويه مطلوق. المهم انا هنايا دلكتو كما كتشوفوا لا تيكستور ديالو ولا القوام ديالو راه
مطلوق غادي نغطيه ونخليه يخمر المره الاولى. غادي نصايب الكبده، غادي نشرملها. هنا عندي كما كتشوفوا شويه ديال الملحه، عندي الكمون، القزبر يابس، عندي شويه ديال البزار، التحميره تقدروا ديروا حتى التحميره الحاره يعني شويه تكون حاره، وغادي ندير شويه ديال القزبر والمعدنوس والثومه اللي انا كنقطعهم دائما وكنديرهم في الزيت. عندي حتى الثومه بودره هكا باش تجي يعني الكبده تكون بنينه شويه. بالنسبه لكل واحد وكيفاش كيدير الكبده، انا هذه غادي نديرها في الفران يعني ما غاديش نشويها. هنا درت القطع ديال الكبده غسلتها بطبيعه الحال مزيان، الكبده ديال الحولي، ودرت معاها واحد قطعات ديال الشحمه. بالنسبه للشحمه العاديه اللي كتكون مع الكبده، انا درت واحد قطعه داك الشحمه الغليظه اللي كتكون غليظه، درتها معاها، قطعت واحد شويش. المهم غادي تشوفوا الطريقه غادي تعجبكم ان شاء الله. شرملتها صافي. دابا هنا كما شفتوا غادي نغطي عليها ونديرها في الثلاجه. هنا الخبز اولا داك العجينه خمرات. بالنسبه للخميره البلديه هذه المجففه كتطلب تقريبا واحد 2 سوايع ونص حتى 3 سوايع ديال الاختمار. انا غادي نقرصها في النخاله. نتوما بطبيعه الحال بغيتو تقرصوها في اي حاجه قرصوها. انا واخا العيد يعني ما غاديش ندير شي حاجه، ما نكذبش عليكم، اللي فقط اليوتيوب ولا التصوير، انا غندير شي حاجه اللي ناكلوها. ما غاديش ندير خبز بياض ومهم كيشعل كيضوي فيه البيض فيه الحليب فيه هذا، عارفه بانه زوين المنظر ديالو، ولكن عارفه راجلي ما غاديش ياكلوا داكشي. علاش درت شي حاجه اللي ناكلوها. قرصتو غطيتو خليتو كيخمر. هنا الكبده كما شفتوا عمرتها في هذا القطبان، ودرت تقريبا بيناتهم الشحمه. دوك طريفات الشحمه اللي كنت زدتهم، درت 3 طريفات ديال الكبده، طريفه الشحمه. مهم هكا تكونوا غاديين باش ما ناكلوش الشحمه بزاف. وكما قلت لكم انا ما غاديش نشويها فوق الفخر. نتوما الا كنتو باغيين ديروها فوق الفخر تقدروا، ولكن انا غادي نديرها في الفران. غادي نغطيها يعني بعد ما درتها في دوك السفافد حنا نقولوا لهم، غادي ندخلها للثلاجه وندوز باش نطيب الخبز. بالنسبه للبطبوط ولا المطلوع، في الاول خليته خمر 3 سوايع تقريبا، وفي المره الثانيه من قرصتو خليته غير 4 ساعه. يعني بما صايبت هذيك الكبده عمرتها وبديت كنطيب فيه. ما تخليوش يخمر بزاف المره الثانيه باش يجيكم خفيف من الداخل خاوي، يجيكم البطبوط خفيف ومن الداخل يجيكم خاوي. غادي تشوفوا منين تسخنوا المقله وكتبداو كطيبوا، يعني منين تحطوا الخبزه ديالكم في المقله. انا كنهضر مع المبتدئات بطبيعه الحال تبارك الله اللي عارفين ومولفين راه بلا ما نقول لهم. كتقلبيها دغيا، ما تخليهاش حتى كطيب كتحمر. كما كتشوفوا هي بدات كتنفخ، يعني راه بدات كتخوى من الداخل هكا باش يجينا البطبوط ولا المطلوع خفيف وخاوي. وهذا كيجي زوين مع الشوا مع الكبده مع ديروه ساندويتشات. كما كتشوفوا تبارك الله راه يعني كيطلع. ونخليوه بحال هكا باش يطيب، ونبقاو كندكو عليه شويه شويه من الجنيبات باش يجينا طيب من كاع الجوانب. نتوما عاوتاني كما قلت لكم بغيتو ما ديروش الدقيق الكامل، ديروا الدقيق الابيض، ديروا السميده ولا الدقيق الابيض. المهم انا كنوري لكم داكشي اللي درتو بغيت نشاركو معكم. وكما قلت لكم هكا اللي غادي ناكلوه حنايا. فوالا صافي. انا غادي نكمل على هذا الشكل هذا الخبيزات اللي عندي كاملين كما كتشوفوا تبارك الله. شوف هذا هو ملي كطلع بحال هكا الخبز واحد الفرحه كتكون زعما صافي الخبز راه صدق. كنبقى كنقلب فيه صافي حتى كنطيبو. بالنسبه للكبده كديروها فوق ورق غذائي في الصينيه وكتدخلوها الفران يكون مسخن كما قلت لكم. تقريبا ما غاديش تاخذ منكم وقت طويل، 10 دقائق الا طولتوا ربع ساعه. كتغطيوهم بطبيعه الحال من الفوق بورق غذائي. ديك 10 دقائق الاولى كتخليوها طيب، من بعد كتحيدوا داك الورق الغذائي واحد 2 3 دقائق كاع 5 دقائق. المهم باش كتجي مقرمله وكتجي طيبه مزيان، كتجيها الطريقه زوينه بزاف. يعني طريقه اخرى بغيتو نتوما تشويوها ليكم الاختيار. صافي. انا هنايا عندي المسمن كان عندي في المجمد، ما نكتبش عليكم ما درتوش الصباح نيت، كان عندي في المجمد وجبدته. انا غادي نطيبو في هاد القلايه الهوائيه ولا الاير فري، كيطيب زوين بلا ما تزيدوا لا زيت ولا حتى شي حاجه، كيجي غزال بزاف. الخبيزات ها هما طيبتهم. المهم انا طيبت الفطور والباقي غادي يبقى زعما الوجبه الاخرى. كيجي خفيف البنات كما كتشوفوا هو كيتطوى. صراحه يجي الساندويتشات بحال هكا مع القطبان ولا تاكلوه مع اللحم ولا كيف ما بغيتو، كيجي خفيف خاوي. المهم داكشي غزال وصافي. بالنسبه للطبيله انا ديالي كما كتشوفوا حطيت شويه ديال التمر. القطبان ها هما كيجيو صراحه روعه في المذاق، وحتى الطراوه وكيجيو مقرملين طريين. المهم داكشي كامل اللي بغيتوه كيجيو زوينين. كما قلت لكم هذه طريقه اخرى الاخوات اللي بغيو الكبده بحال هذا الشكل هذا.
المسمن درت بانكيك ديال تيرموميكس، ما شاركتوش معكم ولكن ديال تيرموميكس الا بغيتو مره اخرى ان شاء الله. علاش لا، انا درتو على حساب الدراري، مسمنات هادو صغيورين عرفتو. بالنسبه لديك الاير فري ما كتحتاجو كما قلت لكم لا زيت لا والو، حقاش كون درتو في المقله غادي ندير الزيت. هذيك باش نتفادى الزيت وصافي. شويه ديال الحلوه، وطبيعه الحال ما كاينش الا لا بولفاف ولا شي فطور مغربي ديال العيد، نهار العيد بلا اتاي منعنع. اتاي هو هذاك مشحر كيرد المجاج بلاصتو. عاد نكمل داكشي اللي باقي وان شاء الله نشارك معكم الوصفه ديال غادي ندير كتف في الفران بطريقه زوينه بواحد التغميره زوينه بزاف. المهم غادي تشوفوها معايا وغادي تعجبكم ان شاء الله يا ربي تطبقوها. بالنسبه الكبده وهذا قولوا لي كيفاش جاتكم. الخبز حتى هو، الطبيله حتى هي، المهم داكشي عادي وصافي. ندوزو دابا باش نشرمل الكتف. انا هنايا عندي شويه ديال الكمون، عندي التحميره، عندي النعناع يابس ناشف، عندي شويه ديال الملحه، شويه ديال الثومه بودره والبصله بودره. تقدروا تعوضوا الثومه بودره والبصله بودره بالثومه والبصله طريه. عندي معلقه كبيره ديال الموطارد ولا الخردل، وعندي 3 المعالق كبار ديال العسل. احسن تكون شي عسل اللي كاليتي زوينه هكا باش يجيكم يعني يجيكم اللحم بنين وداكشي. غادي نزيد هنايا بالنسبه للزيت غادي نزيد 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. كتخلطوا هاد المكونات كاملين مع بعضياتهم، ومن بعد كنزيد هنايا القزبر والمعدنوس مع الثومه اللي مدقوقين. انا دائما كيكون عندي في الثلاجه الثومه والقزبر والمعدنوس. كندير يا اما كنقطع الثومه والقزبر والمعدنوس نديرهم في الثلاجه مع زيت الزيتون، اولا كندير غير القزبر والمعدنوس بوحدهم بلا ثومه. فهمتوا هكا باش كيكونوا عندي موجودين بحال هكا، يعني ماشي غير العيد، هادو راه ديما كيكون عندي في الثلاجه ما كيخطاونيش. غادي نخلط انا هاد المكونات كاملين. كما قلت لكم البصله تقدروا تحكوا البصله يعني اللي عاديه طريه، كيف ما تقدروا ديروا الثومه طريه عاديه، ليكم الاختيار. هنا كتاخذوا الكتف نتوما على حسب يعني واش كبير ولا صغير. كديروا به الثقوب. انا هنا راها لينا هي اللي بغات زعما تدغمروا ولا بغات تشرملوا بغات راكم عارفين. دابا وليت كندخل على الكوزينه الاكثريه في العطله كديروا واحد الثقوب ولا فتحات في الكتف ديالكم باش هكا كتدخل شرموله اللحم لداخل يجي بنين، ما يجيش ديك الشرموله تبقى لنا غير الفوق. فهمتوا؟ كتشرملوه مزيان، كديروا هذيك التغميره. هذا على الاقل خصو يبقى واحد 3 سوايع في الثلاجه، يعني شحال ما بقى شحال ما مزيان، ولكن 3 سوايع يعني مزيانه له. كتحاولوا تدخلوا ديك التغميره في دوك الفتيحات اللي درتوهم. تقدروا ديروا حتى الثومه يعني صحيحه صاينه في دوك الفتيحات، كتجي بنينه بزاف. كتخلطوه مزيان بجوج جهات، يعني كتخلطوهم ديروه مزيان كما قلت لكم. شحال ما خليتوه شحال ما كيجي زوين. هاد الطريقه كتجي زوينه بزاف. الموطارد والعسل خليط اللي كيتواتى مع بعضياته. هاد الطريقه تقدروا ديروها حتى للرجله ديال الحولي، تقدروا ديروها لها. صافي انا غادي نغطي عليه بلاستيك غذائي بطبيعه الحال وغادي ندخلوا للثلاجه، ومن بعد غادي ندوزو نشوفوا شنو غادي نصايبوا مع هاد الكتف ديال الحولي. كمرافقه سهله وشي حاجه اللي زوينه وجديده. انا هنا عندي خيزو كما كتشوفوا على الطريقه هذه داك ديال الربطه. كتخليو له داك شويه هاد الخضوريه هذه باش كتجي عاطيه المنظر. كتنقيوه وكديروه في مقله. انا هنايا درت الزبده تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الزبده. كديروه مع خيزو. بالنسبه للكميه نتوما على حسب الناس اللي غادي ياكلوا هاد الخيزو هذا. غادي ندير 3 العويدات ديال القرفه باش غادي تلقوا واحد النسمه زوينه. ما ديروش قرفه غبره لانها غادي تبدل لكم اللون ديال الخيزو. غادي ندير معها معلقه كبيره ديال السكر، معلقه واحده. انا هذه معلقه ما تهزتليش داكشي غادي تشوفوني يمكن غادي نزيد شويه. معلقه تهزت لي غير النصف الاول والنصف الثاني. ما تكثروش عاوتاك السكر بزاف. وغادي ندير الماء بارد، يعني هاد خيزو راه ما طايب ما والو. غادي ندير الماء بارد الكميه اللي غادي تغطى لي خيزو، يعني غير فين تشوفوا خيزو تغطى لكم بالماء صافي تحبسوها. نتوما كنوري لكم ما تكثروش الماء بزاف. خيزو راه غادي يطيب دغيا. كناخذ ورق غذائي وكنقطعو على ديك الدوره ديال المقله وكندير فيه واحد الثقوب باش كيتخرج داك الهواء. نغطي عليه وغادي نخليه لمده ديال 30 دقيقه حتى كيطيب داك خيزو. كنحيد داك الورق وكتعسل ديك خيزو، كيجي خيزو معسل زوين بزاف. هنا بالنسبه للبطاطا انا خديتها بطاطا راه مغسوله عندي، بطاطا بالقشره ديالها.
صغيره من الاحسن كطيب دغيا. كندير معها تقريبا هنايا كما شفتوا 3 المعالق كبار ديال الزيت، المهم على حسب الكميه ديال البطاطا اللي عندكم كديروا زيت الزيتون. وهنا غادي ندير هاد الملحه هذه منسمه بلي زيبيس، فيها القرفه فيها القرنفل فيها، مهم ديروا الملحه عاديه الا بغيتوا، ما ديروش البزار غادي تحرق لكم، ديروا غير الملحه هذه حيت ديجا يعني لاصقه في الملحه داكشي علاش. وغادي ندير الزعتر يابس، غادي نشعل عليها البوطه وغادي نخليها يعني كتشحر غير شويه، يعني ديك البطاطا خصها طيب على خاطرها حتى هي غادي تاخذ مني واحد نص ساعه. صافي غادي نخليهم بجوج كيطيبوا خيزو بطاطا. انا هنايا الكتف جبدته من الثلاجه، دزت عليه السمن من الفوق اختياري، بغيتو ما ديروش السمن ديروا الزبده، يعني الا ما كتعجبكمش الريحه ديال السمن، ولكن السمن كيعطيه واحد المذاق زوين بزاف. يعني حتى دخلته للثلاجه وغادي دابا عاد نديرو في الفران. عاد زدت السمينه، غادي نغطي عليه كيف ما كتشوفوا بالورق الغذائي بحال هذا الشكل، يعني غطيوه مزيان، ما زدت لا ما لا بزار لا حتى حاجه، غير هذيك التغميره اللي درتها في الاول هي اللي غادي يطيب فيها. ما زدتش الماء نهائيا، ما زدت لا زيت لا حتى شي حاجه. كتغطيوه بورق غذائي وكتزيدوا عليه البابي الومنيوم ولا الورق الالومنيوم، وغادي يكونوا شعلنا الفران كيسخن على 220 درجه. غادي تدخلوه كيطيب لمده ديال 2 سوايع ونص، كيجي خطير بزاف. ما كتقلبي فيه، ما عندك مرقه ما عندك لاصوص، كيف ما بغيتو. الا بقات لكم شويه ديال لاصوص في الصينيه ولا في داك الورق الغذائي تقدروا يعني تجبدوه وترافقوه بديك بطاطا مع ديك بطاطا وخيزو. ما بقى لكمش ماشي مشكل، انا في الحقيقه بقى لي داك الدهون ولا ديك الدهنيات ديال الكتف حيدته، ما بغيتش نخليه. كما كتشوفوا خيزو كيجي معسل، غير منين تشوفوا داك الماء يعني كدوز ديك نص ساعه، حيدوا داك الورق الغذائي وخليوها كتشرب كتعسل. ديك خيزو كتجي معسله زوينه بزاف. الكتف حتى هو ملي كدوز ديك 2 سوايع ونص كتحيدوا داك الورق الالومنيوم الورق الغذائي وكتخليوه كيتحمر شويش من الفوق، ما تغفلوش عليه باش ما يتحرقش لكم لانه فيه العسل. البطاطا حتى هي كنخليها ديك نص ساعه وكتقدموا بالطريقه اللي عجبتكم. بطبيعه الحال كيجي غزال بزاف. بغيتو ديروا شلايط ديروا، انا ما درت شلاضه ما نكذبش عليكم لاني كنت عييت بزاف ودرت غير الزيتون. رافقته بالزيتون حار شويه وداك الزيتون اللي مشرمل ها نتوما كما كتشوفوا. اللحم اش خلاها راجلي قال لي بلا موس، في الاول قال لي نسيتي الموس، في الاخر قال لي بلا موس كيطايب عرفتوا زبده. وكما قلت لكم راه تقدروا ديروها حتى الجيكو، يعني الرجله ديال الخروف حتى يديروا لها نفس الطريقه ونفس الطياب. نتمنى الغزالات الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، تكونوا استفدتوا من الوجبات ولا من الوصفات اللي شاركت معكم. واخا ما ديروهمش في هذا العيد هذا ماشي مشكل، تقدروا ديروهم نهار اخر، تقدروا تخليوهم عندكم، علاش لا ينفعكم. المهم هو انني شاركت معكم نهارين، نتمنى انه يكون عجبكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لفرياسكم تهلاو صحتكم، نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامه.